بدي اقول له يا ماهر انه انت لما سالتني سؤال انه ماما انت ليش رحتي وتركتينا ونحن بحاجتك، قلت له بهذاك اليوم انه ماما نحن اللي عم نشتغله مشان ما انتم تتعرضوا للي نحن تعرضنا له، بس للاسف ما قدرت او ما قدرنا ننقذ هذا الجيل من انه تتعرضوا للأسوأ من اللي تعرضنا له. بس انت بدك تضل قوي، بدك تضل كثير منيح، لانه انت آمن بالشيء اللي كنت عم تعمله. عوضك هيك بضمي عوضك عن كل الشيء اللي شفته، بس كون بخير معي. فدوى محمود من لاذقية، اعتقلت بتاريخ 11/3/92، اطلق سراحي قيد محاكمة ب20/11/93. التهمة بس إشاعات كاذبة، مناهضة أهداف الثورة وإيواء خلية معادية أو مناهضة للنظام. أنا بالنسبة إلي كان هذا القهر وهذا الظلم وهذا الاستبداد اللي كان عم يتمارس من هذيك الأيام بأيام الحافظ الأسد كان بيخليني إنه أقول لا. إجوا على بيتي الساعة 2 بالليل، دهموا بيتي الساعة 2 بالليل، دهموا بيتي بطريقة كتير فظيعة. يعني شو بيقولوا 50-60 حدا كان بالحارة، هيك مطوقين الحارة كلياتها، كانوا بدهم عبد العزيز الخير والقيادة للحزب، ما كانوا بيعرفوا انه هن معتقلين، فجايتهم اخبارية بانه عبد العزيز موجود بهذا البيت، فاجوا مشان يداهموا البيت وياخذوا هاي الغنيمه الكبيره اللي هي عبد العزيز. بتقولي لي ليش؟ بقول لك لانه ما كان فيه تنسيق ما بين الفروع الامنيه اللي كانت بسوريا. فانا في باب اوضه النوم تبع الاولاد بتفصل عن الصالون او عن غرفه القعده، فوقفت على الباب، انا قلت لهم انا في عندي اطفال نايمين جوا، إذا بدكم تفوتوا وترعبوهم. طبعا مسكت ما بعرف شو بإيدي، إنه أنا هلا فورا بقتل حالي. قال لي نحن ما بدنا نعمل لك شيء أبدا أبدا، يعني بس سلمينا اللي عندك وأنت خلص ما عليك شيء أبدا، أنت أخته لفلان فما معقولة يعني أنا أعمل لك شيء. بدي احكي شغله رغم انه بحزن كثير لما بحكيها، عن جد كثير بحزن، انه انا وضعي كثير كان حساس، لانه اخي اللي كان رئيس فرع التحقيق تبع الامن السياسي بسوريا. وخلوني انا ما عم اقول لك للصبح بيبعت اخي عدنان بيجي هو شخصيا على البيت لبيتي، وساعتها في شغله انا لابسه تنوره مثل ما هو هلا لابسه، بيقول لي فوتي البسي ثيابك، قلت له ما انا لابسه،
قال لي فوتي البسي بنطلون. فعرفت انه انا رايحه على الاعتقال يعني. بس المفارقه اللي يومتها هيك، اللي لحظه هيك ضحكتني، انه يعني انت فارقه معك هلا انه انا البس تنوره ولا بنطلون، مو فارقه معك انه انا شو بده يصير فيني مثلا، يعني فهمتي علي؟ هي المفارقه اللي هيك اللي لحظه فورا بتجي براسه للواحد. ايه، فاخذوني على الفرع. أول يوم بيجتمعوا كل هدول الضباط تبع الأمن السياسي، اللي منهم عدنان بدر الحسن، واللي منهم أخي، واللي كانوا شي 10 ضباط من هدول الرتب الكبيرة. بتعرفي مادة دسمة يعني، فدوى محمود وأخو وأخت فلان وعبد العزيز وحزب العمل، اللي إنه هن مفكرين إنه أنا كل قيادة حزب العمل هي عندي ببيتي يعني. فعدنان بدر الحسن بيسألني بالحرف إنه أنت شو عندك أولاد؟ هيك. قلت له عندي ولدين. قال لي وليه؟ قلت له نعم. قال لي هدول الولدين تبعك بدي اذبح لك اياهم على رجلك اذا ما بتعترفي على كل العالم اللي لسه بيشتغلوا او برا. قلت له بدك تذبحهم اذبحهم، انا ما بعرف حدا. قال بدك تتعاوني معنا، انه اسا في حدا من الحزب بدك تشتغلي معنا. طلعت في هيك، قلت خلاص يعني شو بدهم يساوون بالمعتقل، انا بالمعتقل وخالصين يعني. قلت له لاقول لك شغله، أنا ما بشتغل عند المخابرات، أنا مو هاي شغلتي. أولادي كنت خايفة عليهم كثير، مو لأنه بده يصير عليهم شيء، ممكن أطفال بيعيشوا في حواليهم ناس وعالم وهيك، بس خايفة للحظة من اللحظات هيك إنهم ما يفهموني صح. كنت أبكي، ضل عرو أبكي بالليل. لما جبته لرئيس الفرع من قدر ما عيطت وزعوطت إنه يلعن أبوكم حاطيني هون وأنتم رايحين عم تسهروا وتسكروا وتعربدوا، وأنا أم تاركة أولادي وحاطيني، ليش؟ شو اللي عملته أنا؟ أنا ضليت سنة وشهرين بالفرع. سنة وشهرين بالفرع يعني أنت كل يوم عم تتعذبي عذابات مضاعفة، يعني هذا العذاب اليومي للتعذيب لشباب ولناس هن يتعرضوا للتعذيب. فكان دائما إنه أنا نام بالنهار أسهر بالليل، وبالليل بتعرفي هذا الليل كتير كتير كان يكون طويل، فضل حاكيهم لهدول الأطفال إنه أنا معودتهم من الساعة 8 إنه ماهر وأيهم هلا فاتوا على تختهم يناموا. كنت معودتهم إنه لو عندي كل العالم ببيتي أثناء وقت نومهم أنا لازم فوت نيمون. كانت هاي أصعب شيء. ضل أتذكرهم، بس نفس الوقت اللي أنا عم كون عم أبكي فيه على الأولاد، لما أسمع صوت حدا عم يتعذب، اطلع من هي حالة الأم
يلي عم تبكي على أولادها. بحس حالي إنه أنا صرت مثل النمرة المفترسة، بس افتحوا لي الباب يمكن بدي أقله لهذا البني آدم اللي عم يعذب هدول الشباب. كتير كان صراع فظيع ما بين أمومتي وما بين هدول رفقاتي وناسي، وبغض النظر منهم ناس بشر. والشاب لما بيصرخ أخ يا أمي، أنا هي بالنسبة لي كانت هي، يا ريت لو يحطوني على الكهرباء كانوا لو يعذبوني، لو بس ما أسمع صوت من هدول الشباب أخ يا أمي. لما شاب من الشباب يوقفوا له قلبه مرتين مشان يقول، بس يقول له للضابط انه دخيلك يا سيدي، وما كان يقول لها هاي الكلمة. من شبابنا ما كان يقول لها هاي الكلمة. وقفوا له قلبه مرتين وهن عم يعذبوه انه بس قول دخيلك يا سيدي. انا بكيت، هو من الفرح، هيك هذا الاحساس، هو من الفرح وهو من القهر. شبابنا كلياتهم مثقفين، وكلياتهم اطباء، وكلياتهم مهندسين، وكلياتهم بيجي واحد سجان يا دوب بيعرف يحكي الكلمه مشان يذله، يقول له بس قول دخيلك يا سيدي. له ما بقولها، وما قالها فعلا، ما قالها. كان أقصى شيء علي هو ضربة أخي الكف، لأنه أي حدا بهدوك الفرع أو الأمن يضربني بعتبره هذا عدوي، هذا موقعه، هذا محله. بس أخي وجعتني كفه كتير وجعني، لأنه حسيت إنه هذا النظام قديش قدر يشق حتى البيت الواحد يلي فيه يمكن يكون أخ مع النظام هيك قلبا وقالبا، وأخ تاني ضد هذا النظام يلي هو ضد القهر وضد الاستبداد وضد الفساد، فقدر يعمل هيدا الانشقاق بالبيت الواحد. وهي لعبة النظام، ولعبة حافظ الأسد كانت لعبة كتير قذرة. لما اجوا بدهم ياخذونا على المحكمة، كان سنة وشهر، كان صرنا سنة وشهر، بعد سنة وشهر ماني متذكرة التاريخ بالضبط. بس بيجي السجان الصبح بيدق علينا هيك، يخبط علينا الهي، جايب معه هذا منطو طويل، يعني كبوت، يعني ما بعرف شيء، شغلة طويلة وإشاربات. قال يلا البسوا هدول. فأنا وقفت قلت له شو هدول؟ قال بدكم تروحوا على المحكمة، في عندكم محكمة بدكم تروحوا على المحكمة. قلت له أنا وليش بدنا نلبس هدول يعني؟ ما نحن هيك نطلع. قال لا، بدكم تلبسوا هدول وتروحوا فيهم على المحكمة، حجابات ومنطويات طويلة. قلت له أنا تهمتي إني بنت حزب عمل، يعني أنا شخص علماني، وأنا بالحياة العادية ما بلبس لا إشارب ولا منطو، فليش بدك تاخذني بالمنطو؟ قال مشان ما تنعرفوا. قلت له عيني أنا لك شغلة أكثر من المعتقل ما عاد فيه، أكثر من إني تاركة أولادي صار لي سنة وشهر ما عاد فيه. شو اللي بدك تساويه أكثر من هيك؟ أنا محكمتكم كلياتها أنا بدي إياها، ما بدي أعترف عليها وماني معترفة عليها، وهذا اللبس أنا ما بلبسه. فروح قل له لمعلمك إنه فدوى ما رضيت تلبس هذا اللبس. فتنا على المحكمة، يومتها كانت هاي الجلسة الأولى للمحكمة، كان فايز النوري. فهو عم بيحكي القاضي وأنا عم بلتهي مع الأولاد، عم بحكيهم وبشوفهم. قلت لهم ماما ما تزعلوا مني. فبضمني ماهر هيك قلت ماما نحن بنزعل منك،
نحن كتير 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 بنحبك وكتير بنفتخر فيك. وأنا بسجن دوما أول زيارة بيجوا فيها الأولاد لعندي، صرخت صوت هيك قلبته لسجن دوما، أنا شفتهم من على الشباك وما قدرت هيك ولا ألمسهم. كانت كتير قاسية وكتير صعبة. هلا إذا بدك تنقليني للمرحلة الثانية، هي مرحلة أمه للمعتقل، بتعرفي على كل مرارتها لهذيك المرحلة، هاي المرحلة مرة أكثر. دائما الأم بتقول هيك إحساسي بالأم، يعني إنه يا ريتني أنا ولا أنت. هي دائما هي المقارنة، إنه يا ريت أنا اللي عم بتوجع، أنا اللي غايبة، أنا اللي وما أنت، لأنه العذاب مضاعف. فكل الوقت وأنا كل ما أروح وأحضر هيك لقاء أو أحضر شيء أحس بخيبة أمل المريرة، إنه هاي القضية قضية المعتقلين وقضية هدول الناس ما أنا أخذ الأولوية بكل شيء. وأنا برأيي خلينا بغض النظر إنه أنا ابني ولا زوجي ولا أي حدا، هاي القضية الإنسانية اللي لازم كل العالم تحطها بأولوياتها يعني. عبد العزيز كتير بيسافر كتير بالفترة الأخيرة، صار يطلع محلات، يعني سافر برا البلد. يعني بال 2011 نحن كنا ساكنين بصحنايا، كان مقرر بأنه هو يطلع على الصين بوفد مع هيئة التنسيق الوطني مشان الحل بسوريا. فنزل على الدرج لأول مرة، عبد العزيز بينزل على الدرج وكل الوقت هو هيك بيطلع فيني هيك لورا، انه فدوى ديري بالك على حالك، فدوى ديري بالك على الاولاد. مو مسافر ضل 4 أيام، من دبي وهو ب20 بالضبط، ب20/9 بيحكي معي من مطار دبي، بيقول لي فدوى أنا تليفوني خلص شحنه، خلي حدا يطلع يجيبني من المطار، إذا ماهر خرج يطلع يجيبني من المطار. ف5 حكيت مع ماهر، قال لي ماما هلا نحن عم نركب بالسيارة. هلا طلع عمو عم نحط الشناتي بالسيارة. ف5:10 رجعت هيك ماني مرتاحة، حكيت معها، طبعا حطيت الغداء على الطاولة وعم بستنى، وحكيت معها بدي اشوف المسافة قد ايه بدهم ليوصلوا. يعني طلعت هيك فوق ماهر خارج تغطي، ضليت هيك لسه عم قاوم. انه لا بيكون عندهم شيء، بيكون يعني احط لحالي كل الاسباب بانه لا هن ما في عليهم شيء يعني، او ما صاير معهم شيء. الساعة 10 ما بقى خلص، كثير فقدت الامل. أول شغلة عملتها رحت على الصليب الأحمر الدولي وثقت أسمائه، عملت موعد مع علي حيدر ورحت شفته. فحكيت له، قال لي عبد العزيز رفيقي.
من يومين كنت أنا وياه، بعدين مستحيل عبد العزيز نحن نكون أخذينه. فأنا كان هيك بمعلومة، لأنه تسلسل الأحداث إنه طلعوا من المطار 5 دقائق أو 10 دقائق، هن طبعا بلشوا يطالعوا يوم تصرح وزير الخارجية أو وزير الإعلام ما بعرف مين إنه العصابات المسلحة هن اللي خطفوه. طريق المطار بال 2012 ما كان فيه بني آدم على هذا الطريق غير هي القوى الجوية، يعني العصفور إذا كان يمرق أوصوه. يعني حكيت له التسلسل، وأنا بأكد لك أنه هو موجود عند الجوية. يعني قال لي طيب يا سيدتي، إذا هذا الكلام صحيح، كان يومتها خميس، يوم الأحد بيكون عندك الخبر أنه وين هو موجود. قلت له جميل هذا الكلام، أنا ما بدي إلا أطالعه، بس خبروني إنه هن موجودين، هن أحياء، هن ما صاير عليهم شيء، هذا اللي بدي إياه، ما بدي إلا أي شيء ثاني يعني. ولتاريخه ما إجا هذا يوم الأحد اللي كان موعدني فيه. رحت على السفارة الروسية، فبيرد عليه السفير الروسي بيقول لي، قلت له أنا قلقانة عليهم، على حياتهم يعني. قال لي نحن مش هاترك نفس القلق. فنتيجة هيك خيبات مريرة بهذا الوضع، قررنا تشكيل هاي مجموعة عائلات من أجل الحرية، يلي هي كتير نواة صغيرة. نحن كنا بالبداية 5 سيدات. هدول ال5 سيدات كل وحدة مننا لها معتقل أو معتقلين. عائلات من أجل الحرية اللي هي هالمجموعة أو هالنواة الصغيرة، مثل ما حكيت مو بس فدوى وآمنة، عم تضم هيك مجموعة كل السوريين، عائلات. أنا مو بس بقول عائلات، أنا بحس إنه سوريا كلها معتقلة، كلها هيك، كلها ضمن بوتقة الاعتقال. بالك بإنه قد فيه من الشباب ومن الأمهات ومن الأخوات هن موجودين. بتضم كل السوريين، بتضم كل الأمهات وكل الأخوات، وعند كل الجهات، مو بس عند النظام للأسف. أنا بس بدي أقولها لو بضل بقولها إنه أنا ما بطالب بالمعتقلين اللي بس عند النظام. أكيد العدد لا يقارن، ما في مقارنة ما بين الأعداد اللي عند الفرق الثانية أو الجهات الثانية واللي عند النظام. هذا عدد لا يقارن مع بعضه. بس نحن لما منطالب عند المعتقلين عند كل الجهات إنه أنت ما بيحق لك تعتقل. دفعت ثمن وعم بدفع ثمن لتاريخ هاي اللحظة، بس اندم؟ لا ما بندم، مستعدة وضل مستمرة حتى فعلا حس إنه هذا الاستبداد خلص. عبد العزيز ضل بخير، لأنه سوريا بحاجة لك وبحاجة لأمثالك، مو بس أنت، كل اللي مثلك سوريا كتير بحاجتها. بس رجع لنا لأنه لك دور، دفعت من عمرك كتير ولحد الآن عم تدفع، بس ضل بخير، نحن عم نستنى. روحي هيك إذا فيها أجزاء يعني، فالجزء الأكبر هو بسوريا اللي أنا عشت فيها واللي أنا كل حياتي فيها، واللي أنا الجزء اللي بقيان من روحي هو هدول العالم اللي بالمعتقل. أنا شو بتعني لي هذا البلد يلي أنا ما إلي فيه شيء، لا إلي فيه ذكريات، لا إلي فيه عالم، لا إلي فيه،
مجرد مكان إنه أنت عايشة فيه يعني. ما بدي أقول لك إنه أنا يعني هيك قاعدة مكبلة الإيدين، لا أنا عم بشتغل هيك، عم بشتغل هالشيء إنه هيك فيني أعمل شيء هون، عم بحاول قد إيه بقدر ما بعرف. إيه بس منفى هو غربة، هو منفى هو. أنا كل ما بمشي بالشارع بقول يا الله إيمت سوريا بدها، أو كل ما بمشي في شغلة هيك حضارية ومتميزة هون بقول يا الله إيمت سوريا بدها تصير هيك. رغم إنه سوريا جميلة بس بدها حدا يحب لسوريا ويشتغل لسوريا. ايمت بيجي هذا الحدا، صور ما بقى بعيد لازم يجي حدا يشتغل لسوريا.